السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله هنعمل فستان من سن سنة لسنة ونص. انا هشتغل بخيط اليزا بيبي على فتلتين، واشتغل بإبرة مقاس 4. انا هعمل 63 سلسلة. هشتغل هنا 10 سلاسل، وهنا 10، وهنا 12، وهنا 12، وهنا 19 سلسلة بالشكل ده. تعالوا عشان ننفذه مع بعض. اول حاجة هنعمل عقدة البداية. هنرتفع 63 سلسلة. ادي 1 2 3 4 5 6. هعمل 63 سلسلة وارجع لكم. انا عملت 63 سلسلة. هرتفع 2 سلسلة. ادي 1 ادي 2، واجي عند تالت سلسلة وهعمل نص عمود في كل واحدة. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. زي ما قلنا التقسيمة اللي احنا قسمناها، 10 وبعدين 12 19 12 10. هنيجي في الزاوية دي بعد ما عملنا 10 هنرتفع سلسلتين، والمكان اللي بعديه هنبدأ اول واحدة في 12. دي 1 2 3 4. كمل 12 وارجع لكم. كده عملت 12. هرتفع 2 سلسلة، وهدخل في السلسلة اللي بعديها. هشتغل اول واحدة في 19. هشتغل كده كل ما اجي عندي زاوية. دلوقتي هشتغل 19 سلسلة، وهاجي عند ال 19 بعد ما خلصت 19 هرتفع 2 سلسلة، وهدخل في السلسلة اللي بعديها. ابدأ الرقم اول واحدة في ال 12. هكمل السطر وارجع لكم. كده عملت اخر 10. هرتفع 3 سلاسل. دي 1 2 3، وهلف الشغل وادخل في اول في تقابلني، وهعمل فوق كل عمود عملته عمود.
هدخل في العمود ده كده بالشكل ده، وهاجي عند اللي كنت بعمل فيها 2 سلسلة وهعمل جواه نص عمود، 2 سلسلة، نص عمود، هدخل هنا بالشكل ده وهعمل نص عمود كمان، هفضل شغالة كده هعمل فوق كل عمود عمود، وهاجي عند الفتحة دي وهعمل عمود، سلسلتين عمود. هكمل السطر وارجع لكم. انا كده خلصت السطر التاني، هرتفع سلسلتين وهلف الشغل واشتغل فوق كل عمود عمود، وهاجي عند الفتحة دي وهعمل عمود، سلسلتين عمود. في كل فراغ انا عملت فيه 2 سلسلة زيادة هعمل فيه عمود، سلسلتين عمود، لغاية ما الطول المناسب يبقى معايا. هي هتبقى بالشكل ده كده. هخلص الطول وارجع لكم تاني. وصلت كده للطول المناسب اللي انا عايزاه، من سن سنة لسنة ونص. هاجي عشان اقفل الكم، هدخل في الفراغ زي ما في كل مرة بنعمل عمود وسلسلتين عمود، هعمل عمود وسلسلة واروح على الطرف التاني بالشكل ده. مش كده، مش هدخل الابرة كده، هدخل الابرة العكس، هاخد واحدة على الابرة وهدخل على عكس الشكل ده، وهطلع من واحدة وبعدين يبقى معايا 3 هطلع منهم، واشتغل بقى فوق كل عمود عمود. اشتغل فوق كل عمود عمود. خلص السطر وارجع لكم. بقى معانا بالشكل ده كده. هفضل بقى طلعت 3 سلاسل وهلف الشغل وهروح، هفضل فوق كل عمود عمود، هشتغل سطرين وهرجع عشان اقول لكم هنقفلها ازاي. انا كده عملت السطرين. هاجي عند اول سلسلة بالشكل ده وادخل كده واسحب، هقفل بمنزلقة وارتفع 3 سلاسل وهعمل فوق كل عمود عمود، هشتغل سطرين وارجع لكم تاني. وكده خلصت السطرين اللي قلتلكوا عليهم وارتفعت 3 سلاسل. هنعمل بقى التزايد عشان الجبونة اللي تحت. هندخل في نفس المكان اللي ارتفعنا فيه وهنعمل نص عمود وهنسيب سلسلتين، ادي 1 2، وهندخل في تالت واحدة وهنعمل صدفة مكونة من عمودين سلسلة عمودين، ادي 1 2 سلسلة عمود كمان وعمود، وهنسيب 2 سلسلة وهنروح عند تالت واحدة وهنعمل عمود، وهنسيب سلسلتين وهنروح في تالت واحدة وهنعمل صدفة
ادي عمود، 2 سلسلة، عمود، عمود كمان، هنكمل كده بنفس النمط. هنسيب سلسلتين وتالت واحدة هنعمل فيها عمود، هنقول 1 2 والتالتة هنعمل فيها صدفة مكونة من عمودين، سلسلة، عمودين، وهنسيب سلسلتين وندخل في تالت واحدة وهنعمل عمود، ونسيب سلسلتين ونعمل صدفة. هنكمل كده لغاية هنا، وهرجع لكم التزايد التاني ايه. انا كده خلصت السطر وهقفل بمنزلقة. هرتفع 3 سلاسل واشتغل في نفس المكان اللي ارتفعت فيه نص عمود، وفي اول هنا بالشكل ده كده هنشتغل كمان عمود، ده التزايد بتاعنا. وفي الصدفة هنشتغل صدفة، 1 2 ونيجي عند اول سلسلة في العمود الاول وهنشتغل فيها عمود، واللي بعديها عمود، وفي الصدفة هنشتغل فوقيها صدفة، مش هنشتغل في العمودين دول، هنشتغل في العمود ده عمود، وفي اول الصدفة هنشتغل عمود، وفوق الصدفة صدفة. هنخلص السطر وارجع لكم. كده خلصت السطر التاني، وكان التزايد ان انا اعمل 2 عمود، صدفة، 2. هقفل بمنزلقة. هرتفع ب2 سلسلة، هدخل في اول واحدة اهي جنب السلسلة الارتفاع اللي انا ارتفعتهم، ادي اول عمود في السطر الثالث،
تاني عمود. فوق كل عمود هعمل عمود، وهاجي عند اول سلسلة في الصدفة وهعملها عمود، وفوق الصدفة هعمل صدفة، الصدفة 2 عمود سلسلة، 2 عمود، هذا اول واحد عمود، تاني عمود. ومش هشتغل في الاتنين دول بتوع صدفة، هشتغل في اول سلسلة من الاتنين، ادي عمود 2، واشتغل في اول الصدفة وهعمل تالت عمود، وهشتغل في الصدفة صدفة، وفي السطر اللي بعديه فوق كل عمود هشتغل عمود هيديني 4. في السطر الرابع السطر الخامس هشتغل فوق كل عمود عمود، وهاجي عند اول الصدفة هشتغل عمود، هيبقى 5 بالشكل ده لغاية ما يبقى معايا الطول المناسب اللي انا عايزاه، وهو ده التزايد بتاعنا. هخلصه وارجع لكم. انا كده وصلت للطول اللي انا عايزاه لسن من سنة لسنة ونص. فانا دلوقتي هعمل الدراعات. هو الدراع زي ده كده، فانا هشتغل معاكم الدراع التاني. هم عددهم 35، فلازم العدد يقبل الاسم على 5، فانا زود كمان 5 فخليهم 40. هجيب الخيط بالشكل ده، هرتفع سلسلتين وهشتغل فوق كل عمود عمود، وعد وانا بعمل. ادي 1 2 3 4 5. هاجي عند ال5 دي وهعمل في نفس المكان 1 كمان، 6 7 8. هكمل السطر كله وارجع لكم. عملت 40 عمود، ارتفعت سلسلتين، هسيب، مش هدخل في الفراغ ده، هدخل في اول سلسلة وهعمل فيها جواها صدفة مكونة من 2 عمود سلسلة، 2 عمود سلسلة، 2 عمود. هسيب السلسلة اللي بعديها وهدخل في السلسلة اللي بعديها وهعمل عمود، السلسلة اللي بعديها هعمل عمود، وهسيب السلسلة اللي بعديهم وهدخل في اللي بعديها واعمل صدفة مكونة من سلسلتين، من عمودين سلسلة عمودين، وهسيب العمود اللي بعديها وهدخل في العمود اللي بعديه وهعمل عمود،
واللي بعديه هعمل عمود، وهسيب عمود وهعمل في العمود اللي بعديه صدفة، مكونة من عمودين، سلسلة، عمودين. هسيب السلسلة اللي بعديها وهدخل في السلسلة التانية وهعمل عمود، وبعدها عمود كمان، وهسيب السلسلة اللي بعديها وهدخل في السلسلة اللي بعديها وهعمل صدفة، سلسلة، عمودين، وهسيب السلسلة اهي اللي بعديها وهدخل في السلسلة التانية وهعمل عمود، وبعديها عمود. هكمل السطر تاني وارجع لكم اقول لكم التزايد التاني، السطر التاني هيبقى ايه. خلصت السطر اهو، وهقفل في اول عمود في الصدفة منزلقة، هرتفع سلسلتين. التزايد كان في الجبونة في العواميد، دلوقتي هنا هيبقى في الصدفة. الصدفة مكونة من عمودين، سلسلة، عمودين. دلوقتي الصدفة هتبقى 3 عمود، سلسلة، 3 عمود. ادي اول عمود، 2، 3، سلسلة، 3 عمود. ادي 1 2 ادي 3. واشتغل فوق كل عمود عمود، ما بشتغلش على عواميد الصدفة، اشتغل على العواميد بتاعة العمود نفسها. عمود، ادي 2 فوق الصدفة. اشتغل صدفة مكونة من 3 عواميد، سلسلة، 3 عواميد، سلسلة، ثلاث عواميد. واشتغل فوق كل عمود عمود. العمودين اللي انا كنت عاملاهم اشتغل في العمود عمود، فوق الصدفة صدفة بس مكونة من 3 عواميد، سلسلة، 3 عواميد. هشتغل السطر ده وهشتغل زيه مرتين، يعني يبقى 3 في 3، 3 عمود، سلسلة، 3 عمود. هشتغل السطر ده وسطر كمان وسطر كمان 3 وارجع لكم. كده خلصت ال3 سطور. التزايد الجاي هقفل في اول عمود ومنزلقة. كنا بنرتفع سلسلتين، دلوقتي ارتفع 3، 1 2 3. وهاجي عند الصدفة واعمل صدفة مكونة من 3 عمود، 2 3 سلسلة، 3 عمود. التزايد بقى الجديد ان انا هعمل سلسلة فوق كل عمود، هعمل
عمود زي ما كنا متعوضين في السطور اللي قبليه. وبرضو التزايد الجديد هنا برضو ان انا هرتفع سلسلة كده برضو، وهروح عند الصدفة هعمل صدفة مكونة من 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة، تلاتة، هرتفع سلسلة وهروح على كل عمود من الاتنين هعمل عمود، وهرتفع سلسلة وهروح فوق كل عمود هعمل 3 عمود سلسلة، 3 عمود، وارتفع سلسلة واعمل فوق كل عمود عمود، وارتفع سلسلة. السطر ده هشتغله 4 سطور، هشتغل 3 سلسلة عمود، 3 سلسلة وارتفع سلسلة، وهشتغله كمان 3 فوق ده يبقى 4، وهرجع نعمل تناقص عشان يبقى زي الدراع ده بالظبط كده. كده خلصت ال4 سطور بتوعي، هعمل بقى تناقص عشان خاطر الكم يلم معايا. التناقص بتاعي هيبقى 3 صدفة مكونة من 3 عمود سلسلة، 3 عمود مش هنرتفع سلاسل تاني. فوق كل عمود هنعمل عمود، فوق كل عمود هنعمل عمود، هنروح عند الصدفة هنعمل فوقيها صدفة مكونة من 3 عمود سلسلة، 3 عمود، سلسلة، 2 3. هروح على العمود هعمل عمود، وعلى العمود التاني عمود، في الصدفة هعمل صدفة 3 عمود سلسلة، 3 عمود. هفضل شغالة بالشكل ده لغاية السطر كله. فوق العمود عمود، وفوق الصدفة هعمل صدفة، بس في كل مرة هنقلل الصدفة عشان هنلاقيها بتلم معانا. هكمل السطر وارجع اوريكم شكله. هنلاقي اهو الشكل لم معانا شوية.
هنرتفع سلسلتين وهنشتغل فوق كل صدفة بس مكونة من عمودين سلسلة عمودين. طبعا المقاس لو اكبر هنزود في السطر اللي قبليه اللي احنا عملناه فيه 3 عمود سلسلة 3 عمود، هنزود كمان سطر عشان الكم. فوق العمود عمود، فوق العمود عمود، فوق الصدفة صدفة مكونة من عمودين سلسلة عمودين. ادي 1 ادي 2، وهيجي فوق كل عمود هعمل عمود. هفضل شغالة كده فوق كل صدفة اشتغل 2 عمود سلسلة 2 عمود، وهيجي عند كل عمود هعمل عمود. بالشكل ده خلصتها. وبعد ما خلصت اللي هي عمودين سلسلة عمودين، ارتفعت 3 سلسلتين واشتغلت فوق كل صدفة عمود سلسلة عمود، وخلصت السطر. هنشوفها اتلمت معانا. هرتفع سلسلتين وهعمل تناقص، هدخل جوه كل سلسلة، هسحب 2 يقطع معايا 2 بالشكل ده، وادخل في السلسلة اللي بعديها هسحب الخيط بالشكل ده، هيبقى معايا 4. هطلع من 2 هيبقى معايا 3، هطلع من ال3 على طول، هدخل في اللي بعديها، هطلع من 2 هيبقى معايا 2، هدخل في اللي بعديها، هطلع من 2 هيبقى معايا 3، وهطلع منهم مرة واحدة. هنلاقي انها بتلم معانا بالشكل ده اهو. هنفضل كده مكملين، ادخل جوه سلسلة، ادخل في اللي بعديها، بيبقى معايا 3 على الابرة، وبدخل بيبقى معايا 2، بدخل في اللي بعديها واسحب الخيط واطلع من 2 هيبقى معايا 3، هطلع منهم مرة واحدة. هفضل مكملة كده السطر كله. هكمل السطر اهي. بصوا لمت ازاي معايا.
هرتفع سلسلتين، وفوق كل واحدة هدخل واسحب الخيط بالشكل ده، وهطلع منهم التلاتة، واللي بعديها نفس النظام هدخل ويبقى معايا تلاتة هطلع منهم مرة واحدة. هفضل ماشية كده لاخر السطر. هفضل شغالة كده بالظبط. هنلاقي ان الكم بدأ يلم اكتر، يبقى على قد الايد تدخل منه. افضل ماشية كده كده. انا خلصت اخر سطر، وهيجي عند اول عمود عملت فيه عمود بالشكل ده. بعد تاني سلسلة ارتفاع اسحب الخيط بالشكل ده كده، شد الخيط بالشكل ده كده. كده خلصت الدراع التاني، وهنضف الزيادات. ندخل من ورا بالشكل ده كده، نفس المكان الناحية التانية. ندخل كده وهنقص اي زيادة بالشكل ده. كده خلصنا، وده شكل الفستان بعد ما خلص. الحزام دوت انا هسيب لكم طريقته في صندوق الوصف. يا رب الفيديو يكون عجبكم، وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل ليكم كل جديد. ولو في اي استفسار ابعتولي على قناة كروشيه ديجا او في التعليقات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.